مرة كنت قاعد بالبيت مبسوط وفاتح انترنت، عم دردش مع رفقاتي والملل معوفني حياتي، مو ناقص الا يجي الوالد يسلمني بحكياته ويزيدها ويطرقني من كعب الدست محاضرة طويلة عريضة. هلا صرت قد الشنتير تتصرف مثل الولاد ولساتو عقلك صغير، ولسه ما تلعب بالالعاب، ما تفقش لي بالانترنت بدل ما تقرا لك شي كتاب. اللي بعمرك صار عندن عيلة وبيت وسيارة بيكابو. انا كنت بسابع نومي عم بحلم حلم غريب كتير، عمشان ارفع راسه لابي بدي سوي عمل خطير، بدي روح انا ورفقاتي مشان نحرر الجولان. حكم البركة بالشباب كل واحد قد الفدان، وزعنا بيناتنا المهام وقائد الجيش طبعا حسام وردوا علي استلموا الرادار، ما رح تخفى علينا الاسرار. وهاني مهندس القنابل مع الفجل بيعمل عمايل، وكمان ايهم ومعتز. لايكي.